السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نبدي بمعدة جديدة من معدات الفيشنج تولز اللي هي الامبريشن بلوك. اكو ناس تسميها طابعة برينتر، واكو ناس يعني اللي تسميها بالتسمية الصحيحة. الامبريشن بلوك هي معدة تستخدم في معرفة الصيد الموجود بداخل البئر. يعني انت في حال يعني ما تعرف شنو داخل البير وقاعد يصير عندك تورك عالي، فما تعرف شنو واقع بداخل البير، لهذا تضطر انه توصل الى تنزل معدة حتى تكتشف شنو الصيد الموجود عندك بداخل هذا البير. زين، انا من اريد اكتشف هذا الشيء لازم هاي المعدة اعرف شنو يعني شلون طريقة التعامل وياها. فخلينا نتعرف على هاي المعدة. هذه المعدة هذه طبعا الحقيقية، يعني مو صورة مرسومة، هاي صورة حقيقية للمعدة. طبعا اكو شوف هذه بيها ثقب، وهذه بيها هذه بدون ثقب. اللي بيها ثقب يعني يكون مرات استخدامه حتى تنظف يعني الصيد اذا تريد تنظفه، واللي ما بيها ثقب اللي هي المعدة انه انت ما يحتاج تنظف. يعني هذه تنظيف توب الفيش يسمونه. زين، المعدة عبارة عن جزء سوفت وجزء هارد. زين، طبعا هسه راح نتعرف على اجزائها وعلى اسمائها وعلى انواعها. هذا الرسم، شوف هذا الرسم هنا البودي هذا مالته كامل، هنا ثريد. زين، ومن عنده ينربط ويا السترنج ويا خيط الحفر. هنا عندك الليد يسمونه، يعني هاي اللي هو الرصاص، مادة الرصاص. زين، وهنا بن. زين، خلينا نحكي انجليزي على حتى الناس اللي يعني لغة عربية ما عندها يستفادوا من عنده. which consists of a soft lead insert in the lower end يعني هنا of a steel housing are used in fishing operations. يعني يقول لك انه هي هذه المعدة تحتوي على جزء لين. زين، مغروس وين؟ مغروس بالجزء السفلي من المعدة، من end of a steel housing يعني الجزء الفولاذي من المعدة. are used in fishing operations يعني تستخدم من ضمن عمليات الفيشنج، عمليات الصيد. they are designed to enable the operator to determine the configuration of the top of the fish and to locate its position in the wellbore. يعني they are designed to enable يعني هي مصممة لتمكين الشخص اللي يشتغل على عملية الفيشنج، اللي على البريك يوقف حتى يحدد الشكل الفيش، يعني قمة الفيش، ويحدد مكان الفيش نفسه بداخل تجويف البئر. يعني هي هنا هسه اكو صورة بالاخير راح تشوفوها. طبعا اتمنى انه تبقون لنهاية الفيديو حتى تستفادون من عنده. زين، حاولت احصل فيديو يحدد لي شلون عملية انزالها خلينا نقول عليها، وبنفس الوقت شلون يطلع الفيش. ما حصلت هذا الشيء، ما لقيته ابد باليوتيوب. فخلنا نشرح اللي نقدر عليه ان شاء الله، والبقية هو يعني فد شيء سهل. هو عبارة عن فد شيء سوفت يجي يطبع على فد هذا المكان مثلا، وهذه القطعة موجودة هسه مثلا خلينا نقول اي شيء، يعني مثلا يعني حتى لو هيك مثلا هذه الحاسبة. زين، يجي هو يطبع عليها، انت تنزلها بفد وزن على بوزن السترنج، راح من تسحبها راح يبين هذا الخط مثلا او الاثر. انت على اساسه بخبرتك العملية راح تعرف شنو، تعرف نوع الفيش الموجود بداخل البئر. زين، فهنا شي يقول لك هنا top of the fish and to locate its position in the wellbore. فانت لازم تعرف من تنزل المعدة، لا تفرها ولا تدورها باي
اتجاه، حتى من تنزلها مكان الفيش مثلا محتمل هنا طخت عندك او هنا بالوسط او بهذا المكان، فتعرف انت متنزل المعدة المناسبة لازم شنو؟ لازم تثبت المعدة بالمكان الصحيح مالتها. زين. It is used enable the operator to more precisely assess the fishing condition and select the proper tool or tools needed to successfully complete the fishing operations. يعني حتى تمكن الشخص اللي يشتغل يحدد بدقة يعني الوضعية مالت الصيد الموجودة بداخل البئر، ويحدد المعدة التول او المعدات اللي يحتاجها بانجاح عملية شنو؟ الفيشنج. حتى انا اصيد الصيد مالتي من اول نزول لازم استخدم هذه المعدة، في حال انه انا ما اعرفها شنو انا ساقط عندي جوا بداخل البير. في حال انه ساقط بداخل البير شيء غريب ما اعرفه مسبب لي تورك عالي، هنا انا لازم شو اسوي؟ لازم انزل الامبريشن بلوك اللي هي البرنتر، اذا تسمعون برنتر طابعة هيج، بس هي امبريشن بلوك. اوكي. زين. هذه شكل المعدة، هذا شكل ثاني يعني الاوبريشن. use upon impression block باون يعني هي الشركة المصنعة. زين. lower the tool into the well on the lower end of the fishing string of pipe. يعني شنو القصد معناتها؟ انه تخلي هذه المعدة مو بوسط السترنج وانما تخليها في نهاية السترنج. هذا في شيء معروف بس هو يشرح لك اياه يعني. after the block contacts the upper end of the fish, the weight of the string is further lowered straight down. never rotate أأكد على هاي الكلمة against the fish which indents into the soft lead lower end of the block. يعني انه انت بمجرد يعني صار يعني تاتش ويا من تاتش ويا توب الفيش، زين، راح تنزل الويت مال من وزن السترنج، وزن خيط الحفر الى اسفل، حتى شنو؟ حتى يطبع عندك، لازم يطبع عندك، لان هذا الرصاص هذا الليد يسمونه ياخذ بيمن بالوزن اللي تخليه فوقه تسلطه عليه، لكن بدون ما تدور المعدة او خيط الحفر، زين، حتى ما يخرب لك الشكل اللي انت طبعته. ضروري انه انت ما تدور حتى ما يخرب عندك الشكل اللي حصلته اثناء نزولك على توب الفيش. When the fishing string is pulled out of the hole, the impression in the lead will reveal the condition of the fish. يعني يقول لك انت اثناء ما تسحب السترنج الى السطح، راح مجرد انه طلع عندك الامبريشن بلوك فتحتها وشفت الليد مالتها او الرصاص، هذا مكان الرصاص، زين، راح يبين لك شنو ظروف الفيش اللي موجود داخل البئر، يعني شكله يا مكان موجود بيه، هل هو متآكل متضرر، زين، فراح يبين عندك. عندنا نوعين، تو ستايل من الفيش. هذا اللي اقول لكم عليه، شوفوا هنا أنا شلون بهذا المكان، هنا هو مضروب يعني نازل، ويعرف انه هذا اكو قطعة بايب هنا، مثلا هسه هنا اكو قطعة بايب، زين، فهنا أنا مبين يعني واضح. هذه هنا أنا هم شكل ثاني، هذا زين، هنا أنا اكو عنده هنا فتحات، هذه يقدر من خلالها محتمل يدور وينظف. عنده السوليد امبريشن بلوك اللي هي ماكو يعني بيها لا فتحة تدوير ولا اي شيء، وعندك الواتر كورس امبريشن بلوك اللي بيها امكانية التدوير وتنظيف توب الفيش. هذا بما يخص الامبريشن بلوك، معدة بسيطة سهل استخدامها
عرفنا شلون نستخدمها، عرفنا لمن تستخدم ويمتى نستخدمها، زين، واجزائها البسيطة. تحياتي لكم، واتمنى ان شاء الله تكون المعدة واضح الشرح عنها، واشكر تعليقاتكم على الفيديو السابق اللي شرحنا بيه على الاوفر شوت، واكو تعليق اجاني يعني دليل على انه مكمل الفيديو للنهاية ويريد يستفاد، فشكرا له، وشكرا لكل شخص قاعد يعني يستفاد من القناة. فأتمنى منكم أنه نشر القناة ونشر الفيديوهات حتى الكل يستفاد مثل ما أنت قاعد تستفاد، وندعونا بالتوفيق إن شاء الله. شكرا لكم.